حبيت اشارككم تطبيق اليوم، تعالوا شوفوا شنو رايكم بدولمة البصل مالتي هاي. سافين بصل وماكو شي بعد. الحشوة المتبقية نخليها هنا. هذا شكل الجدر قبل ما نخليه على النار. ناخذ الجدر ونخليه على سيبايه ونار هادئة على كيفه 4 ساعات. خلينا نشوف شو راح يصير، ونقول بسم الله ونستودعك بالله. ورا 4 ساعات هذا المنظر. ونجيب جدرنا نفتحه ونغطيه. بسم الله الرحمن الرحيم. نشيل الجدر وهاي النتيجة. ويا عشاق البصل تعالوا سموا لي هاي الريحة شنو من شي. شوف اللجعة ايش صاير بيه البصل، نهتري هري. شوية مي هنا بالحوافي ضروري، هذا المي مال الحشوة، ما خليت اي صلصة بالموضوع، واكيد طعم خيالي ومكانكم خالي.